بوركينا فاسو ظلمت في ضربة جزاء بوركينا فاسو. الاخوان، ضربة جزاء خيالية وما كاينش منها، ضربة جزاء خيالية. وشكرا للمغاربة كلهم من الملك الى ارض المغرب، وشكرا للتنظيم الراقي الجميل جدا جدا، وشكرا للاستضافه وديما مغرب. واشكر الجمهور المغربي اللي وقف معنا اليوم في هذه المباراه، وازلنا شفت جمهور مغربي كثير كان معنا. شكرا جمهور المغرب، شكرا الجمهور السوداني، ونحن نستاهل نفرح والشعب السوداني يستاهل نفرح. مهما خسينا على الابطال اللي في الملعب، يعني حابين انه يقدموا لنا الفرحه اللي بتسعد الكل. هو اجر لهم لما يسعدوا العسكري اللي بيكون في الخطوط الاماميه، بيدافع عن البلد وبيستشهد، بيموت من اجل تراب الوطن الغالي. الفاقدين وطننا، الجماهير اللي في الدوحة دخلت بكثافة المباريات، بتفتش عن السودان، مشتاقة لبلدها، مشتاقة لارضها، مشتاقة تحضن تراب بلدها. هم لو عارفين حجم اللي بيعملوا في الناس، حيلعبوا كل يوم مباراة من اجل اسعاد الجمهور. انا اثق فيهم تماما واثق في انه عندهم حقوق، لكن السودان عظيم والسودان كبير والسودان جميل. انسانه الطيب البسيط بيحتاج انه يفرح، بيحتاج انه يسعد، بيحتاج انه بعد معاناة وجراح كثيرة انه يذوق حجم الفرحة. اليوم الشباب ما قصروا في الملعب، ادوا ما عليهم، خصوصا الشوط الثاني. الاصرار واضح كان، طالما في اصرار، في حماس انك انت عايز تحقق، عايز تصل، حتصل. انا بشكرهم، بشكر الجمهور السوداني اللي آزرهم في المغرب، وبشكر الجمهور المغربي اللي وقف معنا اليوم في هذه المباراه، وازلنا شفت جمهور مغربي كثير كان معنا. شكرا جمهور المغرب، شكرا الجمهور السوداني، ونحن نستاهل نفرح والشعب السوداني يستاهل نفرح. شكرا للاعبين، شكرا للمدرب، وشكرا رئيس الاتحاد في اجتماعه معهم امس، غير الكثير من الافكار. ان شاء الله تتواصل الافراح. وهذا ستاد تاع الرباط باي نايت وين يلعبوا المنتخب الوطني، ستاد باهيه، الله غير باهي، كلش مخدوم بالزجاج. L'essentiel خي شفتوا الرباط. انا ابني فارس راح الرباط، قلت له واش الرباط؟ قال لي والله غير يا بابا، هكذا نجيب لكم الكلمات تاعو هكذا باش من القلب الى القلب. قال لي ils sont dans le futur. بني من 0 ans حتى اليومنا هذا هو عايش في الانسويس. كي تنفح له يهز الكابا تاعو ويروح. راح المهم راح شاف العالم وكبر في الانسويس. قال لي راهم في ال futur. راح شاف سطيف، bien sûr مطهر في سطيف. قال لي رابا في ال futur. قناة النهار كيفاش تبين مع مبعوثها الخاص الرباط، تقول راهو في طورابورا يدير. قالوا له لازم تروح لبلاصه شعث غبرا وبندير ثم اللي قال لهم ما كاينش. قال لهم الانوار، الاضواء، les طرق، les plexiglas ما كاينش، كاين غير الزجاج. داير او vérifier وليد صادي. هكذا يكذبون على الناس. هذا إعلام هذا. أنت يا مراسل رياضي نعت السطاد والشعب يقول لك est-ce que منيح ولا فرشة. نعت المدينة كما شفتها. بن بطوطة وابن خلدون خداروا العالم كامل، ما قالوش هي رباط كحلة. ابن خلدون على بالك باللي هو مات في المغرب في فاس، وانا تزور دارو، ما قالش باللي راهي فرشة وكحلة. لماذا؟ لأنه يعلم بأن التاريخ سوف يخلد شهادته. وانت يا واسمك؟ والله ما على بالي واسمك. المهم ياك مبعوث خو، انت يا ماكش مبعوث، انت معمر، عمروك كالريفاي وتجي تكذب على الشباب الجزائري. لكن الشباب الجزائري مش مبرونشي في جد باباكم، او في تيك توك او في يوتيوب او في فيسبوك، ويشوفوا ستاد تاع غابة. لكن هذا الشعب المخدر تقدر تكذب عليه فاصل. اجواء الملاعب صراحة اني نسكن في اوروبا، في بلجيكا، لما جيت للمغرب فما اجواء اكثر من اوروبا لنا ما شاء الله، وربي يطول عمر الملك ويحفظكم، خاطر بالحق بلاد غالية غالية كبيرة. Non. Franchement يا خاوتي، من اروع les images اللي شفتهم يا خاوتي، يعني في المقابلة تاع الجزائر يا صاحبي، ولا في الاحلام، ولا في الاحلام. طبعا كاينين ناس هكا قلبهم درك من الداخل راهو يرحي، كيفاه ديروا هكا بعد كل الاستثمار وبعد كل البروباغندا وبعد كل توظيف هذاك الذباب والاعلام الثقيل؟ غير لا علاقة خلاص. لسان حال السلطة الجزائرية راهو في عالم اخر، داخل في حيط اخر يا خالتي. هادو خاطيني، يعني يربحوا ولا يخسروا ولا ما يهمنيش. انا اللي تبعها تبون وشنقريحه، انا ما نتبعهاش. يا سبحان الله، انا راني مع المغرب. خلي يقولوا مخزن، خلي يقولوا بياع، خلي يقولوا حركي، خلي يقولوا واش يحبوا، المهم كل واحد يعرف وين يدفن باباه. وبدون إطالة يا خالتي، أول مكالمة وأول اتصال راح يكون معنا على المباشر خونا محمد من الجزائر. السلام عليكم سي محمد. السلام. مدنية ماهيش عسكرية وضد الدكتاتورية، فريق الجزائري مع فريق السودان. جينا فاتونا، ما هم الملاعب تاعهم ما فاتوش عام. احنا الملعب تاعنا برك تاع براقي وتاع تيزي وزو عندنا اكثر من 15 سنه، هما داروا ست ملاعب ولا سبع ملاعب في عام ونهضروا عليهم. هما خدموا، ما عندهمش بترول، ما عندهمش الغاز، وقطعنا لهم الغاز. هما عندهم الغاز وحنا قطعنا لهم الغاز، والناس تشكي بالغاز. قعدنا قطعنا من الجو، قال لك يشعلوا بالحطب، ما يشعلوا بالحطب، راهم خدموا بلادهم وعندهم سيارات، عندهم لاباس عليهم، هما راهم يديروا الانجازات. حنا اللي رانا متوخرين. حنا الجزائر منتصره في الهضره منتصره، نقطعوا في الناس ونقطعوا في الجيران ونحسدوا في الناس. حنا ماشي بنخدموا، ما نخدموش. تبون جاي يستفز في جيرانه ويستفز في الدول، دار اعداء مع الدول ودار اضحوكه مع الدول. هذا ماهوش رئيس. يكون جاي يستحي، ما استقال وراح. حنا قلنا حكومة انتقاليه، نحب نخدموا بلادنا باش تكون ازين بلدان، باش يجينا نستفزوا جيراننا. و normalement كان عندنا حدود مفتوحة بيننا وبينهم، بين تونس وبين ليبيا كراهي مفتوحة كما اوروبا، 15 دولة اوروبا، اللغة ماشي وحده، متفاهمين، فاتحين حدود ويخدموا بيناتهم، ديروا الشركات، قطار بيناتهم، سيارات بيناتهم، طرقات بيناتهم. حنا داروا لنا اعداء مع الجيران بسبب هذو السلطة هذه الفاسده، فهي فاسدة وتحب تفسد الشعب وتحب ديرنا اعداء مع الجيران. هذو اللي حاب يديروا لنا اعداء مع الجيران ويديروا لنا مع اعداء الدوله، ولازم يروحوا، كون جاي يحشموا يروحوا، ما يبقاوش. تشوف انت الناس في غليزان ولا الاخر يشكوا على الغاز، بلاد الغاز. قال لك الجزار ويتعشى بال déchets هذاك، العظام هذاك. حنا جزار، حنا عندنا الغاز وعندنا البترول، والشعب مسكين يهضر على الغاز. ولا غير عيب باش نهضروا على الغاز، ولا غير عيب. Normalement كون جاي يستحوا، كل دار فيها الغاز. تروح الطاليان راهم يدوا الغاز من الجزائر، تروح للجبل للريف عندهم الغاز، وحنا مواطن هنا يسوري بالغاز. هادو ضد الشعب الجزائري وضد المواطن، ويهضروا على الشهداء ويصدقوا على الاجرام، اجرام استعمار. هم يستعمرونا، هم يستعمرونا عندها 70 سنه. Normalement كون جاي يستحوا يهضروا على الانجازات واش خدمنا في الجزائر. هما نهار كامل يهضرون على البوليزاريو او اجرام استعمار، يهضروا على المشاكل، بصح باش يخدموا ما يخدموش. وهذا واش عندي واش نقول. شكرا لك يا خويا محمد، بارك الله فيك، ربي يحفظك. ديما حاضر معنا اخونا محمد ويعطينا رايه، ربي يحفظك وشكرا لك. زيدوا مكالمة اخرى، مراد. اهلا سي مراد، خير ان شاء الله. ها خويا مراد، حيرنا عليك. خويا، اهلا الزعيم، اهلا لطفي، السلام عليكم راجل. وعليكم السلام ورحمة الله، لاباس سي مراد؟ خويا لاباس خويا، ربي يحفظك خويا لطفي، ربي ان شاء ينورك. الله تكون بخير يا رب. نبداو يعني بالرياضه. انا هادو خاطيني، يعني يربحوا ولا يخسروا ولا ما يهمنيش. انا الفريق تاعي اللي سيبورتيه هي الفريق المغربي، هذاك هو الفريق تاعي. يعني نستنى الماتش تاع المغرب، نسيبورتي المغرب، وما هادو ولا l'Algérie، ولا l'Algérie يا سي مراد، ولا l'Algérie يا خويا مراد. خاطيهم خويا لطفي. انا اللي تبعها تبون وشنقريحه، انا ما نتبعهاش. يا سبحان انا راني مع المغرب. خلي يقولوا مخزن، خلي يقولوا بياع، خلي يقولوا حركي، خلي يقولوا واش يحبوا، المهم كل واحد يعرف وين يدفن باباه. هاك تشوف يعني تجي يعني صحافة العار، يجوا يورونا خويا العزيز، يورونا في الصور تاع المغرب يعني الفيضانات. هذا هو قال لك الجمل يضحك على عرورة صاحبه وهو نسى صح، وهو نسى عرورته. هكذاك صار لنا حنايا.